الذين قاتلوا الحسين عليه السلام كانوا على خط حاكمية الناس، وكانوا يقولون بحاكمية الناس. أما الحسين عليه السلام فكان على الخط الإلهي رغم قلة سالكيه، خط حاكمية الله. ومن المؤسف اليوم أن نجد الناس مضللين إلى درجة أنهم يسيرون ويؤيدون خط قتلة الحسين، ثم يدعون أنهم يشايعون الحسين ويذهبون لزيارة الحسين، ويحيون شعائر صورية لا قيمة لها إذا فرغت من الهدف، وهو إحياء الأمر الذي ثار لأجله الحسين عليه السلام، أي حاكمية الله. فما بالك وهم اليوم يقيمون الشعائر الحسينية حاملين راية أعدائه، وهي حاكمية الناس، ومن ثم تكون النتيجة تحريف هدف الثورة الحسينية، وجعل الحسين عليه السلام زورا وبهتانا، مؤيدا وناصرا لحاكمية الناس، أو خط الشورى والانتخابات، وما أنتجه هذا الخط الباطل من أمثال يزيد. إنه لأمر مؤلم أن ينجح فقهاء الضلال اليوم بتغييب وعي الناس إلى درجة أننا نرى المقلدين المجهلين المضللين يحملون راية حاكمية الناس، ومن ثم يذهبون إلى زيارة الحسين عليه السلام الذي ذبح لأجل نقض حاكمية الناس وإقامة حاكمية الله. هل يمكن أن يكون الإنسان متناقضا إلى درجة أنه يرمي راية المقتول يرضى ويطأها بقدمه، ويحمل راية القاتل ثم يذهب بها ويقف على قبر المقتول ويترحم عليه ويلعن القاتل؟ ثم لو شئنا تصنيف هكذا إنسان فعلى من سنحسبه؟ هل سنقول هو مع القاتل وضد المقتول لأنه يحمل راية القاتل ويهين راية المقتول، أم نقول هو مع المقتول وضد ضد القاتل لأنه يترحم على المقتول ويلعن القاتل؟ يا أولي الألباب، يا عقلاء، تدبروا. حاكمية الناس ويزيد شيء واحد، حاكمية الناس ويزيد شيء واحد، وحاكمية الله والحسين شيء واحد أيضا. فمن يحمل راية حاكمية الناس ويؤمن بها ويعمل بها هو حتما وقطعا مع يزيد، وهو يزيدي حتى النخاع، ولو زار الحسين كل يوم، ولو قضى حياته وهو يبكي على مصاب الحسين عليه السلام. لا يمكن بأي حال من الأحوال فصل الحسين عليه السلام عن ثورته المباركة وهدفها المبارك، وهو إقامة حاكمية الله في أرضه.